واللي عنده غير على بلادو ولا شي حاجة يطيح معنا للطبله. وشحال من واحد يقول يوسف ما شاء الله عليك، انه رغم كلام الناس ورغم دائما نصيحة لكل واحد ننصحه، الكلام الناس دائما خليه موراك الا بغيتي تنجح. والانسان اللي تيهضروا فيه الناس هذاك هو الانسان اللي تيكون ناجح. ودائما خصها تكون عندك ثقة في النفس، والوحيد اللي تكون معاه مزيان هو الله سبحانه وتعالى. تنشكر بزاف كاع الناس اللي ساعدوني ماديا ومعنويا. تنشكر الناس عادل الميلودي اللي هو دافع عليا، وعادل الميلودي اللي هما قالوا له انه يزروالي رشاك باش تهضر. عادل الميلودي لا داعي باش نرشيه، راه هو اللي تيعطيني باش نعطي. هادشي ما عمرنا قلناه، ولكن نتوما اللي خليتونا نقولوا هاد الهضرة. عادل الميلودي واحد الانسان اللي هو تيقول الحقيقة، يا سواء هضر فيا انا من هذا هضر فيا ولا قال فيا شي حاجة خليته على راحته، من بعد عرف الحقيقة هضر. الا هضر فيا عادل الميلودي قال فيا شي حاجة تيبقى عاد مغربي بحالو بحالو. واللي شحال من واحد سبني وعايرني ما رديتش عليه. اذا هذاك السيد انه تيدافع عليا وقال لي سير في صلاة الفجر، تنشكرو بزاف. وبزاف الناس يقول لك لا واه مرتو ما مرتو، علىكم ما كانش ايمان كاع ما يكون عادل الميلودي. لحقاش عادل الميلودي كون كان باقي عادل الميلودي، انا تنقول لكم قسما بالله كون ما كانش ايمان ما يوصلش عادل الميلودي هذا المستوى اللي هو واصلو. لحقاش هذيك السيدة هي اللي جمعاتو وهي اللي عاوناتو وهي اللي زيداتو لقدام بواحد الامتياز، لانه تنعرفوا بزاف ديال الفنانة ما وصلوش فين وصل عادل الميلودي. ولكن دائما كل رجل وصل لواحد المستوى الا عنده مرأة موراه.